كبنيه. كبنية. فد معوقات، فد اشياء ممكن صادفتك بحياتك. والله يعني من دخلت الجامعة ابويا توفى، كان هاي شوية شوية كلش صعب يعني انا استوني دخلت الجامعة ابويا توفى، تخرجت من الجامعة امي استشهدت، فهاي المواقف شوي كانت يعني. نعرف انه يعني ما اعرف شو اقول، شنو الاب هو عزوه وسند بالدنيا، والام يعني الجنة تحت اقدامها. شلون قدرتي تتخطين هذا الواقع؟ والله تخطيت. قبل الزواج وبعد الزواج؟ لا والشكر. لا قبل الزواج والدي توفى، ويعني انا دخلت الكلية وامي توفت. يعني كلها قبل الزواج. اي الحمد لله والشكر وتخطيناها، بس اكيد الاب والام مكانهم ما حد يعوضه مستحيل. زين. ام سوس، اريد شوية اعرف عن الحياة الزوجية شلون خضتيها، بما انه انت فقدتي ابوك وامك من وقت، يعني ما كانوا سند وياك، ما علموك، ما وقفوا مثلا وقفوا وياك بفد مرحلة من مراحل العمر، بالولادة، بهاي الامور، فاحكي لي زوجك شلون شنو كان بالنسبة لك؟ زوجي اعتبره امي وابويا وصديقي وكل شيء بحياتي، لان هو مثلا حبيبتي هاي سنة الحياة ما يخالف. فهو كان سندي يعني من تزوجت تخرجت لحد هذا يوم بكل شيء، كل شيء ما انسى. ما يقهرش ابد؟ ابد. قلت لك هو كل شيء بحياتي. على فكرة اسراء، اني من شفتك احس بعيونك حزن، يعني.